السلام للبيعة ولبنيها. الخلاص والسلام والمحبة بين بني البشر، كانت الأرض كلها قلبا واحدا نقيا يشع في سواد الليل تألقا وزهوا، ليستقبلك يا ضيفها السماوي اللطيف. نسألك في ذكرى ميلادك أن تقيم المصالحة والسلام بين الشعوب، فنسبحك مع الملائكة. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام، والرجاء الصالح لبني البشر الآن وإلى الأبد. بارك يا سيد، ارحمنا اللهم وعضدنا. المجد لك يا ربنا يسوع المسيح النور السرمدي، يا من أشرق اليوم نورك الإلهي في بيت لحم، كما تنبأ ميخا يظهر راع مخلص ورب يرعى الشعوب والأمم. فها إن كلمته قد تمت بالفعل، والشعوب الذين اعترفوا بميلادك الخلاصي يرفعون المجد إليك وإلى أبيك وروحك القدوس الآن وإلى الأبد.
بارك يا سيد ارحمنا اللهم وعددنا. لك الشكر يا وحيد الآب، فقد حملتك محبتك، أنت المولودة من الآب قبل الدهر، أن تولد في الدهر من مريم بالجسد لأجل خلاصنا. ولذلك نرفع إليك كل مجد وتسبيح، وإلى أبيك وروحك القدوس الآن وإلى الأبد.
عنا التسبيح والمجد والإكرام إلى المولود من الآب قبل كل الدهور، والمولود بالروح القدس في ملء الأزمنة من الأم البتول إلى الابن العجيب الذي بأبيه يعلو الزمان ويتحكم بمجرى الأيام والسنين، وبأمه قدس الزمان وكرس حياة الإنسان برخمه ربون الصالح الذي له المجد والإكرام في هذا المساء وفي كل أيام حياتنا إلى الأبد. حمل الله جئت تحمل إلى الدنيا سر الأزل، أن جوهر الله محبة وماهية المحبة فداء. ليلة ميلادك عب قطيب الفداء الكون، شاعت ترنيمة السماء في حنايا السماء، استفاقت الدهور وإذا بحلمها حقيقة، وإذا العطر في الياسمين والباء في الأصباح المنورة، والبسمة على شفاه الأمهات، والغيرة في الرسل، والشاشات في الشهداء، والمعرفة في العقل المطاط، والحب في القلوب السخية. ليلة ميلادك أخصبت الأرض وأنبتت المحبة والحق والسلام، هبطت من علوك فحشبت عن العيون لاهوتك وعن البصيرة حقيقتك، سبقت في العلو فلا شيء أعلى منك، وقربت في الدنو فلا شيء أقرب منك. اليوم رأينا مجد الله وعرفنا سر إرادته متجسدا بيننا ولا يزال يعمل فينا. الله معنا فمن علينا؟ الله أحبنا فهل نبخل عليه بالمحبة؟ اللهم جسدنا بكلمتك المتجسدة في قداسة لاهوتك يا مقدس الكل وحافظ الجميع. فرحة العيد تكتمل آنا نبلغ مجدك الذي أحببت إشراكنا فيه آنا تأنست. يا ربنا وإلهنا لك المجد والشكر إلى الأبد. السيد آية ها إن العذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل. السلام ندعوك استجب دعاءنا يا رب. أيها الرب إلهنا، أيها الطفل فاد العالمين، بميلادك صار الخلاص
لنا أجمعين. ندعوك استجب دعاءنا يا رب. نسجد لك يا ابن الآب وابن البتول، يا من بولادتك في الجسد أظهرت الله للعيان، فقربت إلينا الساكن في الأعالي، وأزحت البرقع عن المحجوب، وأنرت معرفتنا بالذي لا تدركه المدارك. اقبل بخورنا وامنحنا نور معرفتك، وهب لنا مغفرة الخطايا، وأرح الموتى، فنرفع إليك المجد الآن وإلى الأبد. قراءة من القديس البابا لاوون الكبير. ميلاد المسيح يدشن السلام في الشعب المسيحي. إن كل مؤمن مولود موليدا جديدا بالمسيح تختلف بقعة الأرض المقيم عليها، ينقطع عن الشيخوخة الأصلية ويصير بميلاده الثاني إنسانا جديدا. فلم يعد هذا الإنسان بعد الآن من نسل أبيه بحسب الجسد، ولكن من نسل المخلص الذي صار ابن البشر حتى نستطيع أن نصير نحن أبناء الله. لأنه إن لم يكن هو الذي نزل إلينا بتواضعه، فلا يستطيع أحد أن يصل إليه باستحقاقاته الخاصة. إذن فالذين ما ولدوا قط بمشيئة لحم ودم ولا بمشيئة رجل، بل من الله هم ولدوا، ليقدم الآب مصالحة الإبن المولع بالسلام. فجميع أعضاء عائلة التبني يلتقون في المولود الأول من الخليقة الجديدة الذي لم يأتي ليعمل مشيئته، بل مشيئة من أرسله. لأن نعمة الآب قد تبنت تجويق الذين يتقاسمون العواطف نفسها والحب نفسه، لا ذوي الخصومات والمعاكسات. إن الذين جبلوا ثانية على مثال الصورة الوحيدة يجب أن يكون لهم قلب واحد. إن ميلاد السيد هو ميلاد السلام. في الحقيقة يقول الرسول إنه هو سلامنا، هو جعل الاثنين واحدا، يهودا كنا أو وثنيين، لأن به لنا كلينا التوصل إلى الآب في روح واحد. إلى الرب أنت عيد.
المقدس والممجد ولنسجد له ولنسبح الآب والابن والروح القدس آمين. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون قديشات الله قديشات حيلتون وقديشات ميوتو قديشات الله قديشات حيلتون وقديشات ميوتو قديشات الله قديشات حيلتون وقديشات ميوتو أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض أعطنا خبزنا كفافة يومنا واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نغفر لمن خطئ إلينا ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير لأن لك الملك والقوة والمجد إلى أبد الآبدين آمين. اقبل صلاتنا أيها الطفل الإلهي الحامل في جسدك عطر الكون وعبير الدروب وغبار الأرض المقدسة حتى صرت مشهداً للملائكة والبشر. أنت الأخ البكر ورفيق الدرب العظيم. لقد اختلط علينا وجهك ووجه التائه والمظلوم والجائع والشريد والعاري والمريض. لقد جمعت فيك جميع آلام البشر ليبقى لنا موضع في ظل ذراعيك ونبلغ مجدك الأبدي حيث نسبحك وأباك وروحك الحي القدوس إلى الأبد.
يا خمر العذارى وسوسن النقاوة، الذي من لمس جسمك فقط تطهر الأجساد وتتعفف النفوس، يا من بحلولك في حشا والدتك جعلتها أطهر البتولات والبتولين، نسألك بحق ميلادك الطاهر وبشفاعة والدتك والقديس يوسف صفيك أن تمنحنا عفة النفس والجسد ونقاوة الأعمال والأفكار معا، لكي نخدمك بقلب نظيف وجسم عفيف جميع أيام حياتنا. أمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليتكون